السلام عليك يا أبا عبد الله وتلعن قاتلي، لعن الله قاتليك يا أبا عبد الله. وارد عندنا بعد البكاء على سيد الشهداء صلوات الله وسلامه عليه، بكاء على الحسين. ليس سهل واحد بالبكاء على الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام. يا ابن شبيب إن كنت باكيا على شيء فابكي على الحسين، إذا أردت تبكي على شيء ابكي على الحسين، كأنما الأحق بالبكاء هو سيد الشهداء صلوات الله وسلامه على. تالي يقول كلمة عظيمة: فإنه ذبح كما يذبح الكبش. بعد يجي هذا مسمع ابن عبد الملك، هذا فقيه من فقهاء الشيعة، هذا مو واحد عادي، في رواية مطولة أكيد سامعينه: يا مسمع أو تزور الحسين؟ قال: إني رجل مشهور وأخاف أن يفسد علي عند الخليفة إلى آخره. قال: وتبكي على الحسين إذا ذكر الحسين؟ قال: بلى. قال: أو تجزع؟ قلت: بلى سيدي، ويبان ذلك على وجهي حتى أن أهلي يعرفون ذلك، وأبقى إلى الليل أبكي على الحسين صلوات الله وسلامه عليه. أنا أقول هذا الكلام لأن عندكم مؤمنها، عندكم سيدة مرتبطة بمأتم الحسين صلوات الله وسلامه عليه، قاعدة بالماتم، حياتها بماتم الحسين ومماتها كما أخبرت في مأتم سيد الشهداء. شلون حسن عاقبة؟ شلون حسن عاقبة؟ يموت الإنسان في مأتم الحسين صلوات الله وسلامه عليه. يقول له: أو تجزع؟ أريد أقول لك هنا، اسمع اسمع البشارة. قال: بلى، ويبان ذلك علي. قال له: يا مسمع، اسمع هالكلام، قال له: يا مسمع، اعلم بأنه يحضر أبشر بحضور آبائي عندك. يقول للإمام: إذا أقبل إليك ملك الموت يكون عليك أرأف من الأم الشفوق على ولدها ببكائك على سيد الشهداء صلوات الله وسلامه عليه. شيعتي مهما شربتم عذب ماء فاذكروني، أو سمعتم بقتيل أو ذبيح فاندبوني، فأنا السبط الذي من غير جرم قتلوني. شيعتي نصب المواتم والعزل مصيبة، واذكروا تعفير خدي بالتراب وذب. هذه المؤمنة ماتت وهي تنصب الماتم على الحسين صلوات الله عليه. شيعتي نصب المواتم والعزل مصيبتي، واذكروا تعفير خدي بالتراب وذبحتي. لا شربت الماء ذكروا للعطش فات مهجتي، واقصدوني الكربلاء والكل يسجي بعب. لو تشوفوني يا شيعة على الثرى مرمي طريح، على أي حال خدي موسد ترايب والدماء مني تسيح. كم عضيد وكم ولد لي قضى قبل ذبيح، واحد يضل بالشريعة واحد ارفع جد. شيعتي واللي كسر ظهري ونحل من القوى، وحدتي من وقع يم النهر شيال اللوى. وصلت يم ولقيت دمومه مخا سوا، والجفوف مقطعة يذوب القلب من شا.
شيعتي وابن الحسن جسام عريس وشباب صارت العركة عروسة ودمه السافح اخضر والنثار النبي الوفراش الولد حر التراب بين كوفي وبين خطي وبين هندي زف شيعتي وابن علي الأكبر نحل من الجساء بس شبح بالعين ليا على الثرى راح الجلى بدر كامل ما جرى عند الخلق مثله ولا يجذب الون ويعالج نور عين الروح شيعتي ولازم يوصلكم خبر عني وعليه طفلي عبد الله على صدر انفرى نحر بسه شفته وقلبي تفطر وانخلط دمعي بده شبح لي بعينه وجذاب وانه ما لا ترق شيعتي وكثر البكي حقي عليكم والنحي شفتوا مثلي بالخلاق مذبوح عطشان وغري والجفان سافي يا شيعة وبالدمى شابي خضي والحراير نصب عني من خدرها مشتت يا الله بالزهراء.